لازم ركز، بس بدي مي. مراحب ابو الشوق. يلا خلينا نحاسب ونخلص. عمو شفيق حسبنا قيمة المي، ما تنسالي هودي ابو الشيق. يلا استعجل استعجل.